هي الاخوان كما شفتوا، واخيرا شديناها. كما شفتوا الاخوان، طعمه راه شديناها بقى الله تبارك الله، اللهم بارك. صناره ناضيه، ملعقة يعني سرطاتها تلفان. كان طرينا واحد المشكل اللي هو اننا ترساتنا واحد القصبة وترسونا جوج خراسي. يعني دابا ان شاء الله غادي نمشيو عند السيد اللي خلينا عنده قصب باش نجمعوا القصب ديالنا، نجمعوا ال paquetage ديالنا، وغنمشيو ان شاء الله لواحد المصيد اللي هو مصيد زوين بزاف. خليكم معايا باش تكتشفوه. واخيرا جينا عند السي ابراهيم، ها هو. المهم راه صايبنا القصب، الصراحة تقنوها هذه اللي كانت ترسات لينا ديك المرة، ها هو راه تقنها، عاود لها الخراسي، عاود لها المسائل كاملين. نتمنى التوفيق للناس كاع اللي كي المعجبين بهشام، ايوا كنتمنى يساندوه. يديروا like اليوم، ويديروا like ان شاء الله. كما شفتوا السي ابراهيم راه من المحاربين القدامى ديال اكادير، راه يعني هذا المحل راه اقدميه نيت، راه كان فيه الوالد ديالو ياك، داكشي اللي كاين. كان فيه الوالد ديالو ولا فيه دابا هو. المهم يعني شحال هذه تقريبا، شحال؟ 84. من 84 هذا المحل. هنا كنا في la ville من 67 حتى 84، 84 جينا. تبارك الله، راه عمر والله الا عمر جوج الاجيال. المهم المحل فين كنتقدى انا راه هو هذا المحل، اي حاجة خصني كنتقدى عند السي ابراهيم هنايا. القصبة اللي ترسات لي ولا كانت خاصني شي خرصه ولا شي حاجة بحال هكا كنخلي ليه القصب، راه خليت ليه القصب البارح. والمولينيات تا هما نعاود لكم المولينيات حيت كنت مصفرين. هما réparation المهم. مولينيات، réparation، كلشي. المهم هما اللي خاصكم. محل هو هذا. الناس ديال سكابانديري تا هما اللي خصاتو شي حاجة راه كاينه هنا. المهم اي حاجة خاصكم راه كاينه عند السي ابراهيم. المهم دابا ان شاء الله غادي نزيدو بحالنا، غنمشيو للدار باش نجمعوا ال paquetage ونرجعوا لكم. واخيرا وجدنا راسنا، دابا ان شاء الله غادي نمشيو لواحد المصيد اللي هو مصيد كما قلت لكم مصيد واعر بزاف. غادي تشوفوا ان شاء الله الطريق كاملة فين غنمشيو. هذا المصيد هذا، هذا المصيد هذا هو ايصوح اللي كيبعد على اكادير تقريبا بواحد 50 كيلومتر تقريبا، واحد 50 حتى 60 كيلومتر. المهم شي ساعتين تقريبا ديال الطريق، ساعة ونص اللي عندنا هنا من اكادير. المهم على حسب الطريق، الا كانت خاوية راه كدير ساعة ونص، كانت عامرة راه كدير ساعتين. دابا ان شاء الله غادي نمشيو نجربوا حد ديالنا في داك المصيد هذاك. المهم تم الركحله، مشارجين لا فان. دابا ان شاء الله غادي نمشيو، الله يستر نوصلوا للصب تحت اللوحة من فوق طول تحت. واو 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 واو، هادشي كثير، هادشي اللي صايب في البحر هذا ديال مصيده. هاد البلاصة اللي كيقولها مصيده يصح، راه هي اللي كيقول دابا ال cinématique ديالها، هي درت لكم ال cinématique ديالها. ان شاء الله غادي نهبطوا نصيدوا هنا. المهم قال لنا كاينه القضية مفرجه، يعني قال لي كاين الكوربين وكاين كلشي. المهم اوه ما نعاودش لكم حتى فين غنهبطوا. وهز القصب وهز بزاف، راه غنهبطوا لداك لتحت. المهم خليكم معايا اخواني، ما تخرجش الكاميرا شاد القصب. شو راه جايب 4 القصبات، بيلوطه 11 متر، وهز السلة وجوج سيكان، واحد فيه غاز ديال ال charge باتريات power bank، والاخر فيه المهم هادشي ال paquetage ديال الاخر فيه صنارات وهادشي كامل. المهم اخويا دابا ان شاء الله غنهبطوا لتحت، خليكم معايا تنوصلوا لتحت ونعاود نرجع لكم. المهم دابا في واحد شوية ديال الدروج حرا، وغنمشيو لديك المصيد لتحت، القصب كاع هرسناه. يلا خليكم معايا تنوصلوا نص الطريق ونعاود نصور لكم شي لقطات. لا بلاتي نصور لكم واحد المسلحة، هو واحد المصيد واعر، واحد المصيد واعر. شوف يا سلام، غنمشيو لهيه. يلا خليكم معايا تنوصلوا لتحت. واو واو واو، شحال ديال ال paquetage، ما عاودش لكم شحال جبنا ديال ال paquetage. حنا مشينا دابا مازال غادي نطلعوا واحد الطلعة اخرى، انا ما قدرتش نطلع، نقول هاد الدراري يطلعوا هما باغي يطلعوا يجيبوا شي حاجة اخرى، حيدوا علينا هادشي بعدا. اي المهم دابا المصيد هو هذا. انا واحد شوية نوري لكم، انا غنحط ال paquetage ونوريكم المصيد كي داير. اول حاجة غندير انا غنحيد الجاكيطه، يعني ما خدامهاش ليا. المهم غنحيدو دابا الجاكيطه حيت ما خدامهاش لينا. وان شاء الله غادي نديرو شي طونسيه دابا ان شاء الله تكون هي هذيك. واو واخا البحر باقي غاصه شوية، المهم البحر دابا كيعمر، غنديرو شي طونسيه تكون هي هذيك ونرجعو لكم. خليكم معايا حتى نقادو ال paquetage. فين دابا وصلنا للمصيد؟ ها هو غنصيدو. ها البليصه اللي غنديرو فيها الكيلوطه، هي البليصه اللي غنديرو فيها الكيلوطه، وديك المصيد هي ان شاء الله غادي لونسيو، وان شاء الله غادي نجبدو شي كوربينه ان شاء الله بحول الله. غنشوفوا شي كوربينه ان شاء الله تكون هي هذيك ونوريوها لكم. كان السي عبد الله، تبارك الله عليكم. السي ميلود، السي ميلود اش كدير؟ ودرت لنا السكر وميلود فيه السكر خصو سي ميلود. لا عاد تراجع مزيان قبل هذاك الكاس. هذا قبلي، هذا خلي لي هذا. دابا نيت اودي اخي ميلود. لا لا اش دير انت؟ دير خليل. السكر. لا لا. درت واحد خلي ال morceau هذاك. السكر. يلا عاود خويا هذاك الكاس. عبد الله مازال ما حفظك، مازال ما حفظك ميلود هذا. ها؟ normal يبقى لابد يتحرك. دابا السكر ما كيدوبش بزاف. دابا انت ما بغيتي بلا سكر. ها هو اخي ميلود عندك رجليك. ميلود اش من نوع هذاك اتاي؟ هذاك اسيدي الشاي ديال النعيله. النعيله، تبارك الله على السي اللي ما ميلود. كيشرب الشعرة بسم الله. ما شرب والو. ها انت اتاي برزطو. فين الرزه؟ راه اتاي هذاك هادشي لا لا بان لك انت مع بالليل ما تنساش. مشتو ان شاء الله دابا لونسينا. المهم دابا البحر يلاه كيعمر، غادي نعربوها ناكلو حنا عاد ان شاء الله غادي ناكلو الحوت داك العدس. وغادي نديرو شي لونسي، غيكون شي حاجة لابد تكون شي حاجة ان شاء الله نوريوها لكم. واخا الظلام انا عارفه كنصور لكم بزاف بالليل، نزلتي في وكا غادي نحاولوا نصوروا لكم شي حاجة ان شاء الله الا كانت. خليكم معنا. سي عبد الله تبارك الله عليك. سي عبد الله اليوم القويميله راه ليا. ها انت راه بالرع. راه ليا عطيني بسبع خضار ياك. سبع خضاري، هذا ماشي كاع فايده، هذا سبع خضاري. المهم الاخوان دابا القويميله درنا لهم واحد البولانه اصطناعيه هي، يا سلام انا عاوش لكم كيدايره. القويميله هي كطيب دخلنا القيطون ها هي. المهم دابا غنديروا شي طونسيه عاوتاني ونرجعوا لكم الاخوان. سي عبد الله الصراحة توجينا هاد القويميله ياك. ها انت بلاتي تشوف. راه نشوف سيدي القويميله ياك. ونصيدنا ولا الله ما ناكلو نعرقوها بعدا. ها مرقه وليدي ها خاطره. كوكوت كوكوت نعم سيدي. خردولة. اي السي العالمي. نعم سيدي. وكي داير سيدي؟ الحمد لله. اش تقول لهاد الناس السي العالمي؟ وهاد الناس اش غنقول لك؟ اللهم ساعة البحر ياك. زينة وساعة سعيدة والجو هذاك، والله يجيب لنا شي خرده ديال الحوت. ياك؟ باقي ما تسفيناش. باقي ما تسفيناش السي العالمي. باقيين على الله. شنو المشكل؟ المشكل هو البحر باقي ما عطاش ما تقلب. وبارد نيت شوية. وبارد. بارد الماء بارد بزاف. حنا دابا غنضربوا القويميله باش نسخنوا. باش نسخنوا شوية ونتسناو الحوت يدير معايا الميعاد. داكشي اللي كاين. ايوا. السي عبد الله. نعم اخويا هشام. انا خويا جيت عندنا اليوم، مرحبا بك. الله فيك، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. ولكن الحوت راه ما كاين، هادشي اللي عطا حنا الله. بارك علينا غير هاد القويميله هادي الا كاينه مزيانه. إيه، المهم نعرقوها حنا بعدا. نعرقوها بعدا حنا، الله لا يعرقها الحوت بلاش كاع. حتى سيدي قال لك راه بغا كرامة. ايوا حنا نديرو كاع حنا 200 درهم في السنة. ندير ليه 4000 ولا حاله ياك. نديرو وكيما شتا عشران. المهم هادشي اللي عطا الله. المهم ما يجيش شي واحد يقول لي عاوتاني راه ما عرفتش انا كيقتلوني، ديك كيقول لك ودير ما صيدتي والو. المهم هادشي اللي عطا الله الاخوان، راه جينا ضربنا الطريق ديال بصح. المهم صدنا في واحد 700 درهم تقريبا ديال الصير، ميني مازوت والطعمه سميتو الطعمه ديالنا تاعنا. الله يجيب راسك. وكيقول لك بنادم اودي انت راه ما صيدتي والو، دير هادي ديال البيلوطه. البحر يعني هكا داير. حنا جينا اليوم راه البحر مزيان يا سلام، معمر في داير متر 80، ولكن الماء بارد. زين. يعني غادي نحاولوا نصبروا، مازال غادي نصبروا معاه ان شاء الله حتى ديك 7 الصباح كاع، حنا ما عندناش مشكل. ولا الله تكون شي حصيله، حنا بغينا ان شاء الله تكون شي حاجة. هادشي اللي جايين اصلا، حنا ما جايين باش ناكلوا نعسوا، جينا ان شاء الله باش نصيدوا. على نتمنى تكون شي حاجة، ولا كانت شي حاجة غادي نوريوها لكم على الله. بغينا شي حاجة تكون باش يكون الفيديو هذاك، ما بغيناش الفيديو عاوتاني كامل الفيديوهات راه مشاو هكاك. هنا حتى اسكري ما كاين، حتى داك اسكري قلنا راه بغيناه ما لقيناهش كاع هنايا. داكشي علاش الاخوان ما تنساوش like الفيديو و subscribe الا كنتو اول مرة كتفرجوا في هشام فلوق. المهم دابا غادي نضربوا القويميله ومن بعد ان شاء الله غادي نرجعوا لكم. اوه هاكا عبد الله ضرب عليا الضو. اوه كيما شتا عشران، واخيرا ها هي الكوربينه، ما نعاودش لكم مليحة هي. يا سلام راه عبد الله، ها هي هذه اللي كنت كنقول لكم. يا سلام. المهم طعمها الاخوان راه كبيله كبيله باش طبناها. الصراحة عذبتنا شوية، ما قدرناش انا نصوروا لكم من الاول. اوه لا تيصورك. يا سلام تبارك الله. دابا الاخوان غنعاودوا طلونسي ان شاء الله. غنديرو شي طونسيه تكون هي هذيك. الصيبه فين هذيك الصيبه ديالي؟ هي ليا، ها هي المرزقه، هي هذه. هذيك الصيبه الصراحة والله الا ناضيه بالله. دابا ان شاء الله نعاودو نديرو شي طونسيه، ما بغيناش نضيعوا الوقت. بصحتك خويا هشام. الله يحفظك. قربي. هي هذيك النضانه، تبارك الله. هذا شوف، هيا. اللهم بارك. هيا شتيها، شوف شوف فمها، شوف. اللهم بارك، اللهم بارك. ضحكي. اللهم بارك. ماشي اليوم. خاطر عبد الله العالمي. داك الشيء اللي العالمي ديالنا هنا. اش بالك السي العالمي؟ عطيها شي بوس، عطيها. الراس. كيما شفتوا واخيرا شديناها، يا سلام. المهم كما شفتوا الاخوان، طعمها راه شديناها في كافريلا، تبارك الله، اللهم بارك. صناره ناضيه، ملعقة يعني سرطاتها تلفان، تبارك الله تبارك الله. اليوم تفرجنا وباقي الخير ان شاء الله. اليوم ما كاينش النعاسه، كاين غير كورفين. يلا نخليكم ان شاء الله تجي شي حاجة اخرى صحيحه ونوريوها لكم. يلا خليكم معايا ان شاء الله حتى نعاودوا نرجع لكم. كما شرا عشران، اللهم بارك. هذه سليتيه ها هي، ما نعاودش لكم بياسه ناضيه تبارك الله. المهم هذه يلاه يلاه شديناها دابا تقريبا دابا شي 11 ونص ديال الليل. المهم يا سلام. المهم هذه هي الفال ديال الخير، ديما كنمشيو نصيدو كنلقاو سكراي سكراي سكراي. البحر عرفناه باللي اليوم مزيان، داكشي علاش ان شاء الله حاولنا اننا نشدو هذه الحوته هذه، وهي اللهم بارك شديناها فيها تقريبا شي يعطيكم فيها شي 3 كيلو ولا 3 كيلو ونص. هذه كيقول لها سليتيه، طعمها باش شديناها هي كبايله، يا سلام. على قبل الاخوان ما تنساوش like الفيديو، ديروا لنا like ان شاء الله. راه حاولنا اننا نجوا اليوم باش نوريكم هذه الصياده هذه وباش نوريكم هذه الحوته هذه، داكشي علاش ما تنساوش like. صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا العشران ما نعاودش لكم اليوم، هي اليوم صيدنا اللهم بارك. غادي نطلعوا على الخير ديالنا، على الخير اللي جدينا. اولي. وكي داير السي العالمي، كي داير السي ميلود، اش كدير؟ الحريره في الكيسان. سي عبد الله تبارك الله عليك، كاين شي حوت، كاين شي كوربين، والو على النعاس. حنا جايين دايرين عمري. ياك السي ميلود، تفرجت عليكم عاوتاني، اش بان لكم؟ بصحتك يا وليدي. الله يعطيك الصحة دابا ميلود. يعني العالمي دار لنا سيدي الحريرة. هذا هو الفطور دابا، الفطور الطبيعي ديال الدار هو هذا. راه صحي هذا وليدي. وما كاين اللي قطع لينا حنا قداد المشاش، هما الليل كامل حنا مقابلين المشاش، الناس مقابلين الحوت وحنا مقابلين المشاش اللي دينا الحوت. غير هاد الكريته ودي عبد الله بواحد. صراحة مصيد واعر، ولكن dommage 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 ما لقيناش اسماك. المهم كانت شي حاجة قليلة ولكن الحمد لله. المهم الله يجعل البركة، راه دبرنا على ديك الحوتة مليحة تبارك الله. وان شاء الله غادي نجمعوا وغنمشيو بحالنا، الله يجعل البركة. يعني صافي انا راه صيدنا بخير وعلى خير، هادشي عطا الله. يعني دابا الا كنت غادي تشد شي حاجة خصك تبقى بزاف هنا، يعني تصبر شوية تبقى الليل. وحنا راكم عارفين خدامين نهار الاثنين، يعني خصنا نمشيو بكري ونمشيو بحالنا حتى المرة اخرى ان شاء الله، ونعاودو نديرو شي فيديو يكون هنا جديد. كنا شرينا المقاتلة ديالي ها هي. واه. يا سلام، هي هادي، هادي هي اللي شدت لنا ديك كوربينا تبارك الله. والله ما نسيت ما درناش الدراري، هزيت هادي قسما بالله لا غامرتونا نهزها بها. المهم الفيديو ما صورتوش حيت هنا راكم عارفين راه صعيبة، ما عندك يعني كيفاش تصور، وفي نفس الوقت ظلام. الكوربينه اللي شدينا هي هذه. المهم هذه كيقولها سليتيه، اللي يقول لك شي واحد عطيني ماشي الكوربين، هي راه الكوربينه الصغيرة، يعني السليتيه ولا الدبدوب. هي هذه الحصيلة ديال البارح، الله يجعل البركة. المهم شحال ما شدينا شي حاجة، ولكن فاش شدينا هذه تبارك الله، اللهم بارك. دابا ان شاء الله غادي نمشيو حتى الفوق، غادي نرجع لكم ما نعاودش لكم واحد التماره ديال بصح. يعني كل واحد خصو يهز partage اكثر من داكشي اللي معاك، ما يمكنش لك تطلع وتعاود تنزل. داكشي علاش الاخوان غادي نحبس الفيديو هنا، تنطلع الفوق ونعاود نرجع لكم. هز الهزة ديال الهوندا هي. كل واحد شحال هز. والله العظيم الى العذاب الشديد. شحال هز خوك؟ ها زهرك. ما نعاودش لكم الكتاف ديالي صافي، رجلين خواو والله الا طلع. اصعب حاجة كاينه، اصعب حاجة كاينه هنا. اش بين حنا ناس مصور عندي كتضحكوا عليا. اصعب حاجة هي انك تطلع مع الطلعة، هي اصعب حاجة في هذا البحر هذا. الا عندك paquetage ما عادش تقدر تطلع، غتعيا يعني ديال بصح، واخا كاع ما عييتيش في الصياده غادي تعيا في الطلعة. المهم الاخوان كانت هذه هي النهاية ديال الفيديو ديالنا، تهلاو لي في راسكم، تشاو.